السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى تكونوا في احسن احوال يا رب. جيتكم بواحد التشكيلة ديال الجلبات اللي دارجه على الموضة 2026، واللي عجبو المحتوى اللي كنديرو واللي عجبو la vidéo ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك وشي تعليق يكون زوين، واللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة فضلا وليس امرا. وكنشكر حتى الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن، كنقول شكرا لاي واحد كيشوف ليا la vidéo، ونخليكم مع الفيديو. كما كتشوفوا معايا خوتي خواتاتي، كما كتشوفوا معايا التشكيلة ديال الجلبات اللي دارجه على الموضة 2026. كنحط لكم دائما كل موديل واللوين ديالو، وكنتمنى التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بال like والاشتراك وشي تعليق يكون زوين. كما كتشوفوا معايا خوتي الجيبات اللي حطيت لكم اليوم، شوف الشكل كي داير، مطروزين من العنق نص الطاق. شوف اللوينات الجلابه كيفاش طلعوا، الصراحة طلعوا زوينين ومطروزين حتى من الكميمات. كما كتشوفوا معايا هذا الموديل هذا جا على شكل deux pièces، شوفوا الخياطة كيفاش جات من الكميمات. كما كتشوفوا معايا نفس التشكيلة بس اختلاف في اللون. شوفوا الزواقه كيفاش جات في الكميمات وفي العنق. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللوين تا هو كيفاش طلع، صراحة طلع زوين وانيق في اللبسه كما كتشوفوا معايا. وشوفوا القميص مخدوم بالرنده خفيفة، والجلابه حتى هي مخدومة بالرنده خفيفة كما كتشوفوا معايا. شوفوا الطرزات اللي كاينه في العنق هما اللي كاينين في الكميمات. كنتمنى التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بال like وال like ال like ال like باش دائما توصلوا بالجديد ودائما يطلع لكم la vidéo اللي كنحط. وكنشكر حتى الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن اللي كيتفرج ليا في la vidéo، كنقول ليه شكرا على المشاهدة. كما كتشوفوا معايا عاوتاني هذه جلبه deux pièces عفوا الجلابه اللي جات مبره، والقميص اللي مخدوم ومطروز من العنق ومن الكميمات، والجلابه هو دا بنص طاق عقيدة بلديين. شوفوا معايا هذا الموديل صراحة طلع غزال الجلابه هاد المبره. شوفوا القميص كيفاش كيجي مطروز من الكميمات ومن العنق. شوفوا الجلابه كيفاش طلعات، صراحة طلعت يا سلام، طلع زوين. دائما كنحط لكم كل موديل واللوينات ديالهم اللي جاو الجليبه deux pièces لون في اللون كما كتشوفوا معايا. صراحة طلعت شي حاجة اللي انيقه في اللبسه وزوينه كما كتشوفوا معايا. عاوتاني هذا الموديل هذا تا هو كيفاش جا، تا هو ديال المبره. وشوفوا القميص ديالها كيفاش جا مطروز حتى هو. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللوين كيفاش جا، اللون الاسود، صراحة كيطلع شي حاجة زوينة في اللبسه. العيد هذا شحال من واحد دابا كيبغي ياخذ شي جليبه وكيبقى ديما حاير في اللون، كيبقى حاير في الشكل. انا كنحط لكم جميع الشكيلات وكنرضي جميع الاذواق، وكنتمنى التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بال like ال like ال like وشي تعليق يكون زوين، واللي ما اشتركش في القناة اشترك في القناة فضلا وليس امرا. كما كتشوفوا معايا موديل اخر في الجلابه، جات جلابه مخزنيه. شوفوا اللوينات ديالها كيفاش طلعوا في اللبسه، حيت دائما كنحط لكم كل موديل واللوين ديالو، اللوينات عفوا، باش كتشوفوا كل لون كيفاش كيطلع في اللبسه. نفس الخياطة نفس الشكل بس اختلاف في اللون، موديل اخر كما كتشوفوا معايا خوتي. هذه جلابه جات مطروزه من العنق نص طاق ومطروزه حتى من الكميمات. موديل اخر كما كتشوفوا معايا عزيزاتي، الجليبه اللي هما منبتين بالعقيق من العنق ومن الكميمات كما كتشوفوا معايا، ومنبته حتى من القاب كما كتشوفوا معايا. نفس الموديل بس اختلاف في اللون. نتمنى التشكيلة اليوم اللي حطيت لكم تنال الاعجاب ديالكم. شوفوا اللوين كيفاش كيطلع، كل لوين كيفاش كيطلع في اللبسه، وكنرضي جميع الاذواق، كل واحد وشنو كيعجبو. شوفوا معايا هاد اللون الاسود كيفاش طلع. شوفوا التنبات ديال العقيق كيفاش جا. جات جليبه اللي هي خفيفة في اللبسه وجات انيقه. شوفوا كيفاش طلعت، صراحة طلعت زوينة. وشوفوا القب اللي مغلف بالنمر كما كتشوفوا معايا عاوتاني. شوفوا معايا هاد اللون كيفاش طلع. دائما كنقول لكم نفس الموديل بس اختلاف في اللون. العقيدة بلدية نص طاق باش الواحد كيشوف كل لوين كيفاش كيطلع في اللبسه. شوفوا معايا هاد اللوين هذا حتى هو طلع زوين. كنتمنى التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم نال الاعجاب ديالكم، وكنشكر حتى الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن. كما كتشوفوا معايا خوتي موديل اخر. شوفوا الجليبه كيفاش طلعات خفيفة وعملية ومطروزه كما كتشوفوا معايا. شوفوا كيفاش طلعات. كل موديل كنحط لكم اللوينات ديالو باش كتشوفوا كل لوين كيفاش كيطلع في اللبسه. انا اعتمدت لكم على جليبه deux pièces وعلى جليبات اللي عاديين كما كتشوفوا معايا. صراحة كاع الموديلات طلعوا زوينين في اللبسه، ودائما كنبغي نشارك معكم الجديد باش حتى نتوما كتبقاو تستافدوا. شحال من واحد كيبغي ياخذ شي حاجة ويبقى دائما حاير. والعيد هذا الله يدخل علينا بالصحة والسلامة، وعيد مبارك سعيد لاي واحد. كما كتشوفوا معايا موديل اخر كما كتشوفوا معايا عزيزاتي. شوفوا عاوتاني هاد الجليبه كيفاش جات، نفس الموديل بس اختلاف في اللون. شوفوا الطرزه كيفاش جات في العنق، العقيدة بلديا نص طاق. وشوفوا معايا الكميمات حتى هما كيفاش طلعوا. صراحة جليبه جاو زوينين وخفيفين. حتى هاد الجليبه الصراحة طلعت فنه. شوفوا كيفاش طلعوا الجليبات صراحة كاملين زوينين. دائما كنبغي نشارك معكم الجديد، واللي ما مشتركش في القناة اشترك في القناة فضلا وليس امرا باش دائما يتوصل بالجديد. وكنشكر اي واحد كيتفرج لي في الفيديو من الاول حتى الاخير. كما كتشوفوا معايا التشكيلة الاخرانية كيفاش جات. شوف الطرزه اللي كاينه في الكميمات كيفاش جات غزاله الصراحة. وصل حتى لهنا وتفرج الفيديو من الاول حتى الاخير، كنقول ليه شكرا خويا ولا اختي، كنشكركم من القلب ودعموا لي القناة باش دائما توصلوا بالجديد. واللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة فضلا وليس امرا. الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله يا رب.